طاجين اللحم بالخضره على طريقتي، كيجي معلك ولذيذ بزاف، ما تشبعوش منه. ناخذ الطاجين وكنوضعوه فوق البوطه من بعد ما كندير ليه الحديدة من التحت. ضروري ما ديروا ليه الحديدة باش ما يلصقش ليكم. كنوضعوا فيه كمية ديال زيت الزيتون والطريفات ديال اللحم كتبقى على حسب الرغبة. كنغطيو عليه وكنخليوه كيتشحر واحد 2 دقائق فوق البوطه. من بعد ما كتشحر كنقلبوا داك اللحم ديالنا، كنضيف ليه واحد شوية ديال الابزار وشوية ديال الملحة فقط باش يتنسم لينا اللحم وما يجيناش باسل، وكنعاودو نغطيو عليه وكنخليوه كيتشحر واحد 2 دقائق اخرى. من بعد ما كدوز واحد 2 دقائق كنضيفو ليه بصله اللي كتكون مقطعه مربعات وفص ديال الثومه، وكنعاودو نغطيو عليه وكنخليوه كتشحر مزيان واحد 2 دقائق اخرى. من بعد كنضيفو التوابل اللي هي الملح، الابزار، بابريكا وسكنجبير والخرقوم. ضروري البصله ما تهبط ليكم باش يجيكم معلك. وكنرويو بالماء طايب. بالنسبة للماء طايب فاش كترويو ضروري ما ديروه في الجناب، ما ديروش فوق اللحم. كنديرو شوية د الربيع وكنعاودو نغطيو عليه وكنخليوه واحد 20 دقيقة فوق البوطه حتى كيبدا يدخل اللحم طياب. كنزولو داك اللحم وكنفرشو خيزو اولا الجزر، ضروري من هاد المرحلة باش ما يلصقش لكم اللحم في القاع ديال الطاجين. وكنعاودو نرجعو داك اللحيمات ديالنا. من بعد كتستفوا الخضر اللي بغيتو نتومايا. انا هنا درت خيزو، الجزر اولا بطاطا، كتستفوها بالطريقة اللي بغيتو، شيفلور، قريعه خضراء اولا courgette. الوقت ديال الطاجين كيبقى على حساب الرغبة ديال كل واحد. حبه ديال الطماطم بعد ما قطعتها مربعات صغيرة درتها من الفوق. ضروري واحد المزيوات ديال الحار، زويتينات اولا زيتون مسلاله، طريف ديال الحامض، ومن الفوق درت شوية ديال الربيع اولا قزبر ومعدنوس، ونسمت ديك الخضرة من الفوق بشوية ديال الابزار وشوية ديال الملحة باش ما تجيناش باسله، وضروري من واحد خويط ديال زيت الزيتون. وكتغطيو على الطاجين ديالكم حتى كيطيب. الطاجين ديالنا من بعد ما كيطيب كيجي على هذا الشكل هذا، كتجي واحد مريقه اللي معلكه وكتقدم وهو باقي سخون. والسلام عليكم.